شو بعد؟ ترى عندها تقلق، شايفه هذا بيجي. زهراء. شو بعد؟ اللي انضبط، لا، رجع شوية بهذا. مو هاي انا قلت لكم شنو يعني، على مود تشيلون ذنوبي، خاف زينبه بعد عندها ذنوب، حتى ذنوبها خطيه، اكو ناس تريد تشيل ذنوبها. فاحنا سوينا هذا هيجي حتى ما تضل عندي ذنوب. ليش؟ على وراي. زين؟ حبيبتي. العريس وين؟ طفر خيه، تعال حاكم المتابعين عليك الله. طفر العريس مع اول تحصله طقوا عينه طفر، وظلت زنيبه بلا يا عريس خيه، طفر العريس مني، طفر العريس خيه، طفر مني. عزل عزاج زنيبه، دعمه وشريت. زينب وش حاجة مع زينب؟ أدور على أي بسرعة. ويا ايش حاجة شو ما تلقيت الصور؟ لا ما يحتاج. لا. ليش بس لبساتنا كعب أحسن. تعرفين ترفضيني؟ زينب على الماء. زينب وين العريس؟ طفر خيل. على الماء. العريس طفر. هسه أنا ايش بيه عافني العريس وطفر؟ عليك الله ما تحاكيني. هسه شلون؟ جا شلون هسه أني؟ راح تبقين يمي؟ أبقى يمك يا أخي، وين أروح؟ هذا المكياج كله والتعب والبدلة اللي أجرتها هاي، ماكو عريس طفر، بعد وين أحصل؟ مو خوش. عافني وشرد. هسه شلون؟ العريس؟ ماكو خيه، هاي التسريحة سويتها وتعبت بيها. عسل عزاش زنيبة. عافني وشرد. زينب هاي مال شلون مال بشيشين مال ميلاد؟ ميلاد شلون؟ شلون تقولي بشيشين هيك الجملة؟ والله ما اتذكر، هواي عندي حكي. قولي ميلاد. عيد ميلاد؟ إيه، ميلاد. شلون يعني ميلاد؟ ما ادري، شلون بنات ميلاد؟ والله ما اتذكر. انت قولي يعني هسه. ولك بشيشين خل نروح لخالتك ميلاد، للسنتر مالتها. ولك بشيشين خل نروح لخالتك ميلاد، جيت للصالون وعدلت ورتبت وهاي الشعر شلون سويت التسريحة الحلوة والبدلة شوف ايش قد حلوة، والتعب هذا كله ودفعنا فلوس البدلة والعريس طفر. يا عيني يا فرحة المادامت. بس هذا كله ما طلع. شنو؟ يلا يلا. انسى العيد، من اقول لك يلا. شو اقول لك؟ ما نندمج بس ويا ذولا، لان احبهم. ولك بشيشي، ولك امك عرست وعرفتي. ليش تركتيني التصوير كله بس بالمرة؟ يلا. ها؟ عيدي. تكبر زين. اي. شو اقول لك؟ يا فرحة المادام، تخيل عريس طفر، أظل الورد لازم شو اسوي بيه؟ وهاي خسرت بدلة وتعابير، شوف الفستان شلون حلو عليه، بس هذا عايز شنو؟ عايز كعب على مود هيك تصير طويلة. هيك والله على مود هيك تصير طويلة تطلع حلوة. صار كعب زهرة. اي والله. وين اكو عروس هيك قزمة هالطولة؟ وين اكو عروس لهيك؟ بالعراق كله ماكو عروس هيك قزمة. عروس هيك قزمة ماكو. جبناها وجت ويانا، جبناها وجت ويانا ومن طول الدرب تعبانة. شلون بالله هاي؟ لا شلون هاي نسيتها هاي. وديت خطاب أربعة يا أبويا وجابوا لي مرتي مقبعة، يا أبويا وكل السنون مشلعة، يا وشلون بدلع عليها، يا أبويا وقواني ومخيطيها، يا أبويا جابوها لي تمشي صفح، يا أبويا والليل ما تنام تقح، وعلى هالرنة للصبح. كما تصورين مو قبلت ليش هسه؟ صورت هذا شلون طلع حلو. خلي عيدي عيدي. وجابوا لي مرتي، لا ووديت خطاب أربعة، ويا وجابوا لي مرتي مقبعة، كل السنون مشلعة، وشلون بدلة عليها يا ابويا، وقواني ومخيطيها، وقواني ومخيطيها، وجابوها لي تمشي صفح يا ابويا، والليل ما تنام تقح يا ابويا، وعلى هالرنة للصبح. مو حلوة هسه؟ بعد شنو هي بالله؟ اقول لكم تعالوا هسه بالدنيا كلها والعراق كله كبراته كم محافظة بيه، اذا اقول لكم ما راح تصدقون بيه. تعالوا خلنا ننزل الموبايل. وين اكو عروس لابسه حذاء رياضي؟ شايفينكم عروس لابسه حذاء رياضي؟ والله ماكو، وبنطلون هنا جوا الهدوم. شنو السالفة؟ عزل عزاج زنيبي، عزل عزاج زنيبي. خلنا نغطيها عم انفضحنا انفضحنا. لا فاتحين live هسه. عم انفضحنا انفضحنا، ما تشوفون العرس صفر شافني لابسه شو اسمه؟ اني بماكيره شو اسمه؟ ماكيره ميلاد. اجيت يم ماكيره ميلاد، ما قالت لي المرة عم العريس اذا شافش لابسه حذاء رياضية وبنطلون يطفر، تالي شافاني هيك لابسه وطفر. وبعد ماكو عريس، بطلني. ارتاحيتوا؟ يلا مش انت طلعتي حلو. هذا من يدك عليه صار له ساعة؟ من غريب. ها؟ رقم غريب. رفضوا. هذا الولد بعد مين يحكي وياه انت؟ رفض ولا فتح خط؟ هو هسه فتح خط ولا رفض؟ رفض. شلون هي؟ وودي الخط. عمي لا تقول ما تعطيني، خليني اجاوبه. عزل عزالي عمي لا تدقين، الله يبلاك ان شاء الله لا تدقين علي. الو الو، منو؟ حبيبتي هسه عندي فاتحة بث شوية وخابريني. شوية خلنا نخلص البث مالتي، تشوفين من ينسد البث خابريني. هلا بيك حبيبتي. شوفني فاتحة بث شكو تدقن. يلا زين جاك كعب سندريلا. قاعد يا عيني جاني كعب سندريلا. عزل عزاج قاعد. شقعد خيا شقعد. لا تصوري. ماما جاي مباوع. لا تصوري. عزل عزاني. العروس لابسه حذاء رياضي. يبو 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 تعال تعال. يبي. تقطعين البثيات. يبي. خلي افتح بيت اخذ كلمة حذاء. يبو. يا شو لابسني هاي بعد صديق كبير. شو شخطب في الحافل؟ يبو. وياي البدلة من ضيقه ما اقدر خيه. تعالي. الميلاد يلا بدي اشرح يبو. يبو. وقع لفه. يلا حلو حلو. انقطع قلبه ما نزعت الحذاء وقع لفه. يلا. اقول لك هسه لو ضل هسه اشعلوها. قاعد تذبحي. شو تذبح عمي؟ وقفا انت لا تصورا، سمعت لو لا؟ راح البس حذاء مال سندريلا. مال سندريلا عيني، بس البنطلون ما نزعله هسه ما ادري شنو. عزل عزال شي لبسني اياها. يبي يبي. قاعدة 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 قاعدة. وين اقدر اقعد قاعدة عندي؟ خلينا نلبس. عزل عزال زنيبه. اها صارت طويلة. هي هسه هيبة. هسه هيبة. الطول هيبة والقصر خيبه. اي هسه طلعت حلوة جمبازيه. شوفي ايش ما شاء الله. يلا عيني صوريني صوريني. زوجي هاي كان شو تجيب رجلين لا يطلع بالتصوير. يلا لا يطلع بالتصوير. زوجي ما شاء الله. لا طفله. احلى عارضه ازياء بالعراق. طلع الصاك. شوف انا عيني. يا بعد الله يخليك. يلا زين. شنو هذا؟ عليه. أنا 85. شوية 8. كل شيء. وديت خطاب 4 يا وجابوا لي ومرتي مقبعة. انا وين؟ يا انا قاعد اصور اصواتكم يعني هاي اصواتكن بنات. لا تنشرينها كلها سوي عليها شو اسمه. مو هاي اريد هي من هي تحكي هاي القولة. يلا. يلا بس خلينا نعدل الموبايل حتى ذني. اها يلا. وديت خطاب 4 ويا نصيحة يا ابويا. وديت خطاب 4 يا بولي مرت مقبعة وكل السنون مشلعة وشلون بدلة عليها وقواني ومخيطيها وعندها قصايب حلوات ترى ابو قمل متروسات. بعد شنية؟ والله ما حافظتها. بعد شنية بنات ما تحكي؟ شنو طلايب؟ كملنها. ما حافظين. طلعت حلوة بالطول، شوفن طولي؟ أنا طويلة بنات. البس الله عليك. شنو مال بشيشين شلون؟ اي ما جينا الميلاد ما قالت لي لا بس راح ندخل. شلون جينا الميلاد؟ والله ما ندري اللي ذكريني بيها هو هواي. شنو جينا الميلاد وما قالت لي العريس راح يدخل. ما ادري شلون. بشيشين ولك عرست امك وما ندري بالعريس راح يطفر وطفر العريس. كان شو يسوي له بشيشين؟ هو طفر، هو الخسران خيا عايف هيك شيء رشاقه وهاي. عادي حلوه. ولك بشيشين ولك العريس طفر من امك بس هو الخسران. والله كان يلقى هيك شيء وحده حلوه ورشيقه. بعد شو يقول؟ ايش ما ادري انت تقولي لي شو اقول، ايش ما ادري انا خلصنا الافكار انت نوب عليك. ايش يقول؟ تعالي هنا انا وطلعي هنا. ارد اقرا. لا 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 تعالي تعالي هنا هنا. كانت حلال. اقول لك خير العريس بدي اصور. كان شلون من ياخذني بعد؟ ما سوي لي اعلان، سوي لي شيء عليك الله. تعالي بنات اللي روجيلي روجيلي العريس طفر بنات. تعالي روجيلي، كان من بدلتيني وقشمرتيني قلت لها تعرسين. تعالي روجيلي، تعالي روجيلي. ميلاد باكستان قشمرتني، لبست لي البدله وسوت لي التسريحه وخلت تفرح خيي واصفي قروحي وهاي العريس طفر. انا قشمرتك؟ يا خي المن حطيتي لي هاي وفرحت انا قلت اليوم العرس مالتي وهذا الفستان الابيض. هسه انا من بالله مبدله عريس وطفر. القيمي ماكو بس نعالات تظلن هنا حافر شغل سيارته وطفر. ابقى يمي شو اسوي؟ انت راح تمشين هسه يم رجلك تقعدين، انا شو اسوي بالله هنا؟ وهاي البدله اللي اجرتها وهذا الفستان شحلاته. شوفوا ليش ام العريس طفر؟ طقنا عين، طقنا عين، طقنا عين امهات كراع، ماكو غير طقنا عين. زنيبه هنيالك، قلت لك عمي لا تقولين زنيبه هنيالك. طفر العريس. ظليت قاعده على قلوبكين. هم قولن زنيبه تدور دعيم، وزنيبه تفتح بيت، وزنيبه النهار كله مللتني. ها قعدت على قلوبكين، الرجل ماكو بعد. ماكو رجل، احنا ما عولنا نحصله ترى طفر. طقيت لنا عين. يسجل، خليه يسجل، سوي ذا سجل. ماكو خيا، ماكو شحة. شحة شحة ماكو. ليش من ما شغلون ضويات كلها حلة؟ لا. يعني هسه حلة؟ شوفن عيني، شوفن. لا لا شو صورني؟ زهراء تلقين اي فاي التخابر يجونا هيك باعيلي زينب. ايه باعي بس راسي هنا ما عندنا راس الها، ايش عندنا؟ عندنا توصال. صعدوها وين؟ اي واحد عنده ازياء يريد اعرض له ملابس اعرض له. اعرض ازياء. لا لازم والله خلي شوي هيك عشان ننزل. عدل حلو. زوجت وديري علي شوية. هاي طقطق الكعب هذا. عادي. اللي بالبنك وطق. اخذي خلي نزلي لها جوا بالاستوديو. شنو؟ جوا ننزل. ننزل جوا نصور؟ هذا اي لا اريد ال light مالتك مال التليفون. انا طابق. جا شي نزلني هيجي. بس اذب القندر. راح اذب القندر وامشي حافي. طفي. شو نطفي عمي؟ ما نطفي، يا نطفي. هو وقفلي لا تطفين ضوء، وقفلي بنات. هاي قندرتي اللي يلقاها يقدرها، اذا صارت على رجلي انا اخذنها. بنات انا ما اقدر اشيل حذاء، انا يلا اقول شنو هاي، خلينا ما ننزعها، هاي هناك نلبسها جوا. شو خلي اياها عزل عزاك زنيبه. يوي هاي حذاء راح ابقى هنا اصور جوا وارجع ابدل. ليش؟ لا زينب قعدي شوية. اقعد يلا خليه هنا. لا خليه قريب منك، خليه قريب منك. ليش؟ لانه راح نجي انا وسارة. ساره ياي بسم الله. هو يزحلق ترى الكرسي مالتكم. ايه ليه الاخير. لا تشوفي كان صاحبها وخذاها. اي هيك اريد light ثاني ماكو. زهراء تليفونك. هذا تليفون راح نحكي. راح ادور لك تليفون شاحن. زين يا مني تعال قلبي هناك ادور. شو زين بوجهك؟ اي حلو. ناشرين هاي الحركة. فتح لك. زنوبة شوية وجهك علي سارة. لا انت احسها غلط. لا شوي بعدين. غمضك شوية فتح عينك. شنو احس راحت نامت. صدقتك الناس غمضة عينك؟ اي حلو هذا صار. يلا جاي المعرس. والله حلو هذا القريبة. تعالي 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 تعالي، بس هاي اللقطة ما سويناها. تعالي شغلة مضوة، تعالي تعالي عندي لقطة لك حلوة. تعالي عيفي موبايلك حطي هنا. تعالي دب الموبايل، دب الموبايل بس تعالي حاجيك. انا لا مو كنت مو تقولين اطلع. اطلع بس هذا اسمه شو صار فد مرة الضوء. يلا انت قلتي اني اطلع بس هذا وين نزلني؟ لا نزلك. ليش تنزلها ولك؟ نزلها ابو جهل، نزلها ابو جهل. ابو جهل افتح بيك بيه؟ عادي خيي عادي، افتح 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 مالك شغله ذنوب هواي. افتح افتح اين افتح؟ شده يا ورد، شده من هي الورد، شده زنيبه الورد. يلا خلي خلينا نلبس كعب. هاي سويت هذا راح نشرب تقعد شنو جوا جوا عليه زين. هسه سمعت انت تصوير جوا؟ هو بالاستوديو. اكو استوديو جوا؟ يعني مصور؟ اني بس المكان ثريات وهيك. يلا وقفي لك. لا بعد ما نصعد. شلون ما نصعد يا اختي؟ حذائي هنا. اي اصعد بس ابدل. يلا انا راح امشي حافي. بس اقصد الولد بالماء. سارة هذا تليفونك يشتغل light؟ اي هذا يشتغل؟ لا تليفون ميلاد. اي جيبي. سارة جيبي لك شاحنتين. ويا حسان شي نزلنا هذا الدرج كله صديق شي. انا ما شايفه عروس تنزل. انت رشيقه رشيقه شو هيك خيي راح اوقع واتكسر انا هيك على الحالة هاي، على هاي الحالة. عزل عزاش. زنيبه. اكو عروس حافي بالدنيا كلها، ماكو عروس حافي. شوفن عروس حافي. خي وين اكو عروس حافي؟ تعالوا لي، وين اكو عروس حافي؟ اركض ورا العريس حافي. هسه راوي كنت العب عبال كذب عليك مخيل. انا عبال كذب عليك. عزل عزاك زنيبه. شوف هذا الدرج. هنا يا عيني هي باردة هنا. طفي المروحة عليك الله، باردة يا معوده. يا يمه يا يمه تعالي هنا. يوي يوي، شوف انا العروس حافي. اكو عروس حافي نوعت. خي وين اكو عروس هيك حافي؟ عزل عزاك زنيبه. شوف انا العروس مالتكم حافي، ما عندي نعال. اركض ورا العريس وما لحقت بيه، وشوف الرجال حافي. ما جالس. العروس حافي. ترجعين واحدة شو مدري شو. عفتها. يلا. هاي شو حدش حبيبتي. سوسة صورا منا على ما تطلع الثريات. هناك ليش اللي بشعرها؟ بالنص. هو هيك. عروستنا حديقة والورد عروستكم حافي. الله وكيلكم حافي. هاي فرق البجامة. شوفوا هيك كانت صدقت انا عرست واعوف بشياشين. يا وي اعطينا طيب الشحاطه، شمري الشحاطه، خلينا نلبس شحاطه خيري قدام الوادم. اهم شيء المظهر. هذول اهم شيء المظهر. اذا واحد مظهره مو حلو ما حد يهتم. يلا الطشر الارض عزل عزاج زنيبه. يلا البدلة ضيقه ما اقدر اتحرك بيها. اهم شيء المظهر. يلا ذولا ما يحترمون الحافي ما لابس نعال. اهم شيء نلبس نعال ونصير cute. يلا كان صاحبها وخذها. يلا ارقصوا يلا. لا انا كنت ارقص هيك. يلا هلو حبايب قلبي، شلونكم؟ هساني ببغداد يم ماكيرة ميلاد. العنوان المدينة السيارة قطاع 20 سنتر الماكيرة ميلاد. وميلاد مسويت لكم عروض كلش حلوة لمتابعيني وعلى راس السنة للعرايس، من هني يشمل التاتو، تنظيف بشرة والميش والصبغ وهواي شغلات. عروض على كل أقسام السنتر. كلش حلوة. خلينا نعيده بعد بس نسوي بغير شيء. قولي اجيت من هذه وطلعتني كلش حلوة. اي بس ديري علي احلى حتى اسولف براحتي. شلون اجي عليك؟ كاميرا من قدام حسيت حوله انا. ها تبين كاميرا امامية؟ اي. لو هيك. اي هيك. انا اوريكم. هيك. طيب شوي. شنو هاي؟ شنو هاي؟ شوفوا هاي شو يقول بابا؟ عادي حتى نسمع. هلو حبايب قلبي، شلونكم؟ طبعا انا يم ماكيرة ميلا، طبعا مسويت لكم عروض ميلاد. هلو حبايب قلبي، شلونكم؟ طبعا انا يم ماكيرة ميلاد ببغداد، طبعا مسويت لكم عروض كلش حلوة اللي يجي من طرفي الى خصم، وعروض على راس السنة. طبعا منها يشمل التاتو، يشمل ميش. شنو كل اقسام ال center؟ اي اللي يجي من طرفك. طبعا من طرفك اذا خصم. تعالوا هنا نقول من طرف زلفى. صديقة المتابعين. المتابعين كسروا المتابعين كسروا الباب. ليش هيك خالة؟ ليش؟ اطلع لهم؟ اطلع لهم هيك عادي. انا اطلع لهم خلينا والله. يلا خلينا نشوف الحذاء واطلع للمتابعين مالتي حافي. يلا اجوا المتابعين خالة. تعالوا. هسه راح اطلع المتابعين كسروا الباب. خلينا نروح المتابعين خطيه. خالة خل اطلع لهم، ليش اخليهم بنفسهم ما ياخذون صور؟ يلا تعالوا تعالوا خلينا نطلع المتابعين. انا انزل لهم؟ بس انا شنو نشلب بالحبل هذا؟ انزل المتابعين؟ عزاز كم درجة؟ يلا هسه شو بس هذا؟ هسه اجيك خلنا نبدل بعدنا ما خلنا ننزل للمتابعين. عزا العزاز شو زينة بعد درج لو هاي هي. وين؟ اكو بعد درج يا عزا هذا شلون نشوف؟ اسمعوا الهوسه اسمعوا. اجوا المتابعين اجوني. شنو هذا من نايم؟ عودة كنا سرداب. هذا مقفول. هذا المفتاح. تعالي فتحي فتحي ما ادري على ايش صار. يصيحون بشيشين تعال اطلع. عايز اخاف يشيتون عليه، خاف يطلقونك. منو دق الباب؟ هلا هلا حبيبي. هلا الله يسلمك حبيبي، الحمد لله. ماشي يا عمري ماشي يا حبيبي. لحد تصورني من ظهري، صورتي من ظهري؟ عليك الله صورتي ظهري؟ حبيبي حبيبي قالت لك انا قامت تحب السمك يا عمري. ماشي يا عمري ماشي. عزل عزام خلنا شو يصعدني بعد؟ يا ابو شو يصعدني بعد؟ البلة ايش كبرها؟ يا ابو البلة ايش كبرها؟ وين كلك تريد زينب؟ وين يا معود؟ اقول لك يا بنيه تصورتي عليك الله ما طلع ظهري. لا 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 والله عليك الله ترى طلع ظهري ما مسحي. ها؟ ميلاد عافية اذا طلع ظهري هاي هي. يما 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 تعبت انقطع قلبها. صوري بعد؟ يما رجلي طاحت. يا ابوي يا ابوي. واحد هسه يجي انا البس الكعب له هيك. يا كسروا الباب. يا يمي فحط قلبي. الدرج بعيد يمي. شوفي اسمع كسروا الباب يا عزيز. شنو الموبايل؟ اي عادي. اسمعوا الهوسه بالباب اسمعوا. نصوراني اياش؟ خلينا البس كعب عالي خاف على المصورين يطلع حلو. اسمعوا الهوسه. شلونك؟ زنوبة اليوم طلعت الجنة. بس العريس طفر شنو الفايدة؟ عادي. شنو عادي خيي راح اعمل لك روح. لا، شو رايكم بهالنوبة؟ هاي شنو هذا؟ ها؟ سارة، شو والله؟ يلا نعم نعم، حلو هذا المكان. ها، اي، يلا، انا. تمام هيك، يلا هيك. شنو رايكم بسنة؟ قولي لهم شو رايكم؟ تجنن. يا عمري. شو رايكم بها؟ حلو الفستان؟ شو حلو؟ هذا بالنسبة للمتابعين. اي. طالعة حلوة؟ والله انتم جاوبوا. اقول لك طالعة علي، ان شاء الله اللي يجي من طرفي يسوي. شلون هيك؟ زينة. اقول لك عليك الله، متابعين من يجون سووا تخفيضات، خاصة العرايس. متابعين تهجمون الباب علينا. لا، حتى لا، سامحيهم، يحبوني. صار اي احد يا يجي من عمري. طرف زين الى خصم. حبيبتي، شلون هيك؟ زينة. اقول لك عليك الله، متابعين من يجون سووا بعد عادي، لا تدوري عليك. لا، راح اسده حبايبي، يلا راح اسده شويه وابدل واطلع. يلا شويه وابدل واطلع.